بسم الله الرحمن الرحيم. الآن أدعو أخي الكريم أنيس الرحمن فليتفضل مشكورا. الآن أدعو أخي الكريم أنيس الرحمن فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله حمد الشاكرين وشكر له شكر الحامدين، واشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، حديثنا مع حضراتكم في هذه الدقائق المعدودات عن موضوع الكذب. أيها الإخوة الكرام، فارعوني قلوبكم واسمعكم جيدا. أسأل الله أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اعلموا أيها الإخوة المؤمنون أنه ينبغي للمسلم ألا يتكلم بكلمة إلا إذا كانت خيرا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. أيها المسلمون الكرام، احفظوا لسانكم من الكذب والغيبة والنميمة وشهادة الزور، كما قال الشاعر: احفظ لسانك أيها الإنسان، احفظ لسانك أيها الإنسان، لا يلغنك إنه ثعبان. كم في المقابر من قتيل لسانه كان التهام لطاو الشجعان. أيها الإخوة الكرام، إياكم والكذب، لأن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. أيها الطلاب والمستمعون الكرام، كل ما نتكلم يكتب عند الله، كما قال تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله